السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم عبد الخالق بن حومين في درس جديد. اليوم إن شاء الله غادي نحاولوا نشوفوا جافا. جافا كيف ما كتعرفوا هو واحد لونغاج دو بروغراماسيون اللي عنده المكانة ديالو في السوق، واللي نقدروا نقولوا أنه parmi les langages les plus utilisables في الدومين دانفورماتيك. اليوم إن شاء الله لو كور غادي يكون مقسم على 4 بارتي. الكور الاولاني غيكون شويه طويل، يعني فيه غادي نحاولوا نشوفوا لي نوسيون دو باز و نحاولوا نستابيليزيو لي زيدي ديالنا على هذا اللونغاج سورتو بور لي ديبيوتون. اي ابري ان شاء الله ستيب باي ستيب ان شاء الله غادي نحاولوا نشوفوا دي نوسيون اللي متعمقين في هذا اللونغاج دو بروغراماسيون سورتو لي نوفوتي اللي جا بهم اللونغاج ابارتير جافا 8. اليوم ان شاء الله غتكون فورماسيون جافا كور، يعني كومون ديريج يعني اللي جايه بهم النوايو ديال جافا. ابخي هذوك ليفولوسيون اللي داروا ابخي غادي نحاولوا نشوفوهم ابارتير في جافا 8 ان شاء الله. بون في هذا الكور ان شاء الله غادي نحاولوا نشوفوا غير اون بتيت انتروداكسيون على اشنا هو لونغاج دو بروغراماسيون، ونحاولوا نشوفوا نتوشيو شويه الكود في لي كونديسيون اي دي تروك كوم سا. بون ما غاديش ندوي على البروغراماسيون اورينتي اوبجي دابا، مي في الكور الثاني ان شاء الله غادي نحاول نشوفوا لي كونسيبت اللي جا بهم البروغراماسيون اورينتي اوبجي، وغنحاولوا نشوفوا لي دياغرام دو كلاس بيه غادي نحاولوا نكريو دي كلاس ديالنا، نشوفوا لي بورتي ديال لي فاريابل، يعني ملي كنديكلاريو الفاريابل نشوفوا النيفو ماكسيموم ديال ليوتيليزاسيون ديال هاد الفاريابل هادي. غنحاولوا ان شاء الله نشوفوا لا ديكلاراسيون ديال لي ميثود اي ميم لا بورتي، نحاولوا نشوفوا ليريتاج و les deux principes اللي جا بهم l'héritage, soit surcharge soit polymorphisme. Après ان شاء الله غادي نحاولوا نشوفوا un petit peu les interfaces graphiques soit Swing soit AWT soit Java FX، وغادي نحاولوا نشوفوا la notion ديال les modèles view controller investir في Java, les gestions des événements, les collections, les threads et la hiérarchie ديال la classe. وفي هاد لا هيرارشي ديال لي كلاس غادي نحاولوا نشوفوا واحد دو نوسيون اللي مهمين بزاف اللي كيتسموا بالكوبلاج فور اي الكوبلاج فيبل. اي ابري ان شاء الله في جافا افونسي غادي نحاولوا نشوفوا جافا ميساجين سيرفيس، ونشوفوا سوا عاوتاني جي اس اللي كيدير لينا ان تي بي واحد لا كوش دو سيكوريتي بور ديفيرونسيي هادوك لي اوتوريزاسيون اللي كيتعطاو لكل ايتيليزاتور، لي سوكيت بور نحاولوا نشوفوا لو شات، ولا المهم ان لي سوكيت كيتيليزاو بور لا كومونيكاسيون فواحد لو طون ريال. نحاولوا نشوفوا عاوتاني لي ويب سيرفيس اكسيتيرا. بون الكور الاولاني يعني كيكون نيفو ايطوال سيتادير نيفو ديبيتون. كيف ما قلت لكم هذا الكور غيكون شويه طويل باش ما نبقاش اشاك فوا نحاول نقسم الكور على بزاف ديال لي بارتي. دونك il suffit انك تتبع لو بروميير كور غيكون فيه جميع لي نوسيون اللي تقدر تشوفهم ولا اللي خاصك تعرفهم على جافا، يعني لو سيكل ديال الكومبيلاسيون، لا ديكلاراسيون ديال لي فاريابل. يعني الا كنتي ديجا توشيتي الكود وديجا عندك درايه بجافا، فهاد الكور ما يصلحش لك. دونك ان شاء الله ابري غيكونوا دي كور اللي غيكونوا متعمقين بشكل كبر، ولا غيكونوا فيهم دي نوسيون اللي تقدر تستافد بهم. دونك شنو هي جافا؟ جافا هي واحد لونغاج دو بروغراماسيون اللي خرج لينا في 1995، واللي كيتسمى parmi les meilleurs ديال لي لونغاج اورينتي اوبجي. علاش؟ حيت جا لينا بواحد المفهوم جديد اللي كيتسمى رايت كود، يعني غتكتب كود وان كود، يعني غتكتب كود واحد ولكن غيتيكزيكيتا لك في بليزيور بلاتفورم. يعني كان بروبليم قبل ديال البورتابيليتي ديال الشيء، يعني انك خاصك تكتب واحد الكود بور مثلا لينكس و بور ويندوز، مي يعني يعني تكتب كود لكل بلاتفورم ولا لكل سيستم ديكسبلوطاسيون. مي جافا لا، كيقول لك شوف اسيدي غتكتب ليا كود واحد ولكن هذا الكود يقدر يتيكزيكوتا بليزيور سيستم ديكسبلوطاسيون.
Bon, Java, comme je l'ai dit, c'est un langage orienté objet. C'est un langage de programmation. Ou la plateforme Java qui se base sur la JVM, donc qu'est-ce que Java Virtual Machine, غادي نحاولوا نشوفوها après. Le langage qui est, comme je l'ai dit, c'est un langage compilé. Qu'est-ce que ça veut dire un langage compilé? Langage compilé, c'est-à-dire que tu écris le code ou mini qui te compile, il y a une la phase qui dit l'introduction ou bien la traduction de un langage haut niveau, le langage bas niveau. يعني كتشد le langage qui est compréhensible par l'homme, يعني par le développeur, ou qui te compile un langage qui est compréhensible par la machine. يعني كيتحول من واحد الكود اللي كيكون كيف ما كنقولوا au niveau يعني كيكون compréhensible par l'homme لواحد الكود اللي كيكون عباره على 01 اللي كيكون compréhensible par la machine. L'avantage du compilateur par rapport à l'interpréteur, bien la compilation par l'interprétation, pardon, هو انه ملي كيكون كنقولوا un langage compilé, c'est-à-dire qu'il te compile une seule fois qui généralise واحد le fichier binaire. Par contre, l'interpréteur à chaque fois خاصو interpréter le fichier باش يعطيني le résultat. و comme exemple ناخذوا l'HTML ماشي هو واحد الكود اللي كيكون عباره على باليز بالنسبه للناس اللي ما كيعرفوش شنو هو l'HTML pour la création ou bien pour structurer les pages web. Donc هذاك كنقدروا نقولوا انه langage, mais de programmation, mais c'est un langage interprété. Ça veut dire à chaque fois, l'interpréteur qui est le navigateur, soit par exemple le Chrome, qui cherche le fichier HTML ou qui قراه من le premier ligne tel le dernier ligne, باش يعطينا le résultat. Bon, l'avantage كيف ما قلت لكم ديال جافا انه كنكتبوا كود واحد كيتكومبيلا وكيعطينا بوان كلاس وليو انه يعطينا بوان او كيعطينا واحد لو فيشي بوان كلاس اللي كيتسمى بايت كود. البايت كود ماشي هو البينير، البايت كود هو واحد لا فاز اللي قبل انه يتحول للبينير. دونك هذاك جي في ام او بيان جافا فيرتوال ماشين اللي كتشد داك البايت كود وكترادويه على حساب سيستم ديكسبلوطاسيون، حيت لو جي في ام ديال ماك ماشي هو لا ميم بور الويندوز ماشي هو لا ميم بور لينكس. بون لو ميم كود اللي هو البايت كود كيقراهم كاملين، يعني سوا جي في ام ديال الماك ويندوز او بيان يونيكس وكيشدو كيرجعوا للبناء. دونك هنا باغ اكزومبل فيشي كندوي على الكومبيلاسيون، هنا في لا بارتي ديال جافا كندوي على بري كومبيلي. سي ان لونغاج بري كومبيلي، سا فو دير انه كيكونوا دو ايتاب ديال لا كومبيلاسيون. لا بروميير ايتاب اللي كتكون انه كيعطينا واحد لونغاج ou bien le fichier .class, c'est-à-dire bytecode. Après le JVM qui se charge pour traduire le bytecode le binaire. هنا إلا جينا ندوي على JVM خاصنا ندوي على واحد JDK و JRE ونحاولوا نشوفوا لا ديفيرونس ما بين JDK و JRE، وهادو parmi les questions اللي كيتحطوا في les entretiens d'embauche. لا plupart des étudiants كيكون عندهم واحد المشكل باش يفرقوا كيف ما قلت لكم ما بين JDK و JRE. JDK هو Java Development Kit و JRE هو Java Runtime Execution. La différence بيناتهم c'est que JDK هو واحد l'ensemble ديال les outils اللي غيحتاجهم développeur باش يكري ليا واحد لو بروجي بجافا. باغ كونطخ JRE فيه غا لا بارتي باش تيكزيكوتي ليا لو كود جافا. يعني JDK كي يوتيليزيها ديفلوبور حيت فيها واحد لي زوتي ديال لي ديفلوبمون. باغ كونطخ جي ار او ما فيهاش دوك لي زوتي دو ديفلوبمون، ما فيها غير واحد لا بارتي باش اكزيكوتي ليا الكود جافا. يعني باغ اكزومبل الديفلوبور كي انستالي جي دي كا مي الا بغيت ليفري ولا نديبلوي لو بروجي عند الكليون ما يحتاجش هو جي دي كا، دونك il suffit انني انستالي ليه جي ار او. والجي ار او بدورها كتحتوي على الجي في ام كيف ما قلت لكم اللي هي ضروريه باش اكزيكوتي اي كود جافا. والجي ار او كتكون من جي في ام ولي ليبريري او بيان لي باكيج. لي ليبريري واحد لونسوم ديال لي زوتي اللي كيكونوا ديجا ديفلوبي juste pour faciliter le traitement. Par exemple les tableaux
نتوما كتكرييهم دين مانيير باغ اكزومبل ناتيف، سيتادير انكم كتكري لا طابل كديكلاري باغ اكزومبل لا تاي اكسيتيرا. مي كاينين دي ليبريري باغ اكزومبل ديال لي ليست اللي فيها واحد لونسومبل ديال لي كلاس، غنشوفو ان شاء الله ابخي لي كلاس، مي فيها واحد لونسومبل ديال لي زوبجي ديال لي كلاس اللي نقدروا انستونسيو منهم دي زوبجي، واللي فيهم دي ميثود ديجا ديكلاري باش يفاسيليتيو علينا لو ترافاي. يعني باش تفهموا اكثر، انا ليبريري او بيان لي باكيج هو واحد لونسومبل ديال ديال لي كود اللي ديجا ديفلوبي جوست بور فاسيليتي لو ترافاي ان بو. بون كيف ما قلت لكم انكم خاصكم تفرقوا ما بين جي دي كا والجي ار او. والجي ار او جوست بور ليكزيكسيون ديال لي بروغرام جافا. باغ كونطخ جي دي كا كيكون فيها واحد لي زوتي دو ديفلوبمون اللي كيكونوا نيسيسير بور فاسيليتي سيت تاش على الديفلوبور. هنايا ان شاء الله غادي نشوفوا كيف ما قلت لكم النوايو كور ديال جافا اللي غنحاولوا نشوفوا في هاد لا فورماسيون دو باز، اللي كيف ما قلت لكم كيكونوا فيها بزاف ديال لي باكيج. هاد لي باكيج كيف ما قلت لكم اللي كيكونوا فيها واحد لي كود كيف ما سبق وذكرت، ولكن نعاودوها، كيكونوا فيها بزاف ديال لي كود ديجا ديفلوبي جوست بور فاسيليتي لي تاش. Parmi laquelle غادي نشوفوا par exemple le string ou bien les vecteurs pour la création des listes etc. sécurité كاينه GIS etc. يعني هاد les librairies هما déjà inclus في هذاك النوايو ديال جافا، يعني ما نحتاجش انني نتيليشارجيها باش نخدم بها. بون خلينا introduction على جافا. دابا الا بغينا نكرييو جافا كيفاش غادي نحاولوا نخدموا بجافا؟ بون كاينين دو مانيير ابري لانستالاسيون ديال جي دي كا او بيان ديال جي ار او. كيف ما قلت لكم ها هو انستاليناه، ديكلارينا لي فاريابل دونفيرونمون اكسيتيرا. بون اش غادي نحاول نديرو؟ غادي نحاولوا نشوفوا اون مانيير بور لا كرياسيون او بيان بور ليكريتور ديال الكود، و جينيرالمون كيكونوا جوج، سوا انك تيتيليزي ان ايديتور دو تكست، soit ما تيتيليزيش ان ايديتور دو تكست وتخدم بان انفيرونمون دو ديفلوبمون سيتادير لي دي او. بون كنقدروا نعتبروا ان نيتبيس سي ان ايديتور دو تكست، مي سوا انك باقي باغ اكزومبل تكري لو كود باغ اكزومبل دونك في واحد ليديتور دو تكست سامبل باغ اكزومبل بحال نوت باد، وتجيري نتايا لو سيكل ديال لا كومبيلاسيون ديال جينيراسيون ديال لو فيشي بينير ديالك وتيكزيكوتي لو بروجي او بيان لو بروغرام، او بيان تخلي واحد لونفيرونمون ديفلوبمون سوا نيتبينز باغ اكزومبل سوا اكليبس اللي غادي نخدم به ان شاء الله، هو اللي تكلف لك بلا ستركتور وبديال لا كومبيلاسيون وكلشي ديال لو بروجي ديالك. دونك يسيفي انك دير واحد دو كليك او بيان اون سامبل كليك، وهو qui se charge pour soit compiler le programme, soit générer les fichiers classes, etc. Donc je pense à l'idée aussi. أول programme اللي كيعرفوا جميع les développeurs هو Hello World. بون غادي نحاولوا نكريو لو كود في Eclipse. بون juste pour expliquer un peu les commandes اللي نقدروا نutiliser باش نديفلوبيو ou bien باش نكومبيليو un programme Java. Donc كاين Java C pour la compilation وكنحاولوا نسبيسيفيو le nom ديال le fichier avec l'extension. يعني par exemple Java C يعني c'est-à-dire Java compilation hello world.java خاصنا نسبيسيفيو l'extension .java. هاد hello world.java ملي كنكريو هاد لا كوموند كتجينيري لينا واحد لو فيشي كلاس كي بورت لو ميم نون دو فيشي جافا c'est-à-dire hello world، وكيزيد واحد ليكستونسيون بوا كلاس c'est-à-dire انه يجينيري ليا واحد لو فيشي بايت كود. مي او مومون دو ليكزيكسيون ديال لابليكاسيون ما كنسبيسيفيوش بوان كلاس، دونك كنديرو جافا c'est-à-dire نديرو ليكزيكسيون ديال لو فيشي، ولكن باغ ديفو كيعيط هو البوان كلاس، دونك سي با لا بين اننا نسبيسيفيو ليكستونسيون. Bon, les deux commandes, c'est-à-dire Java C pour la compilation
spécifier l'extension. Et pour l'exécution, il suffit de dire Java et le nom du fichier sans spécification de l'extension. Maintenant, Inch'Allah, on va montrer les comme l'environnement de travail اللي هو Eclipse. Bon, ما غاديش نحاول ندير باغ اكزومبل كيفاش غادي انستاليو بور ويندوز وداكشي، يعني كاينين بلان دو توتوريال اللي يقدروا انهم يكونوا بلوس ديتايي، مي ان شاء الله غادي نحاولوا تشوفوا لا ديفيرونس في لا كاليتي دو فورماسيون ابري كود تي كود. بون غادي نحاولوا نكريو جوست ان باكيج باش نحاولوا ابري اورغانيزيو ان بو لو ترافاي ديالنا. غادي نسميها com.formation.cours واحد. بون النوماج اللي كاين في جافا كيقول لك ضروري انكم تعيطوا على الدومين يعني بالمقلوب، يعني باغ اكزومبل الا كانت www.youtube.com دو بريفيرابل انك تبدا بcom.youtube.www، يعني كتلقاو هاد لو نون ديال لي باكيج مقلوبين، يعني كياخذوهم من اليمين وهما غاديين لليسار. بون كاينه لو باكيج ديالنا. لو باكيج هو واحد مانيير باش كنستركتوريو الكود ديالنا. غادي نشوفوا ان شاء الله هاد لي باكيج لا نوسيون ديال لي باكيج في اليو ام ال، مي les packages باش تفهمهم c'est une manière pour structurer le travail où chaque package qui groupé واحد l'ensemble ديال les traitements اللي عندهم كيفاش غادي نشرح لكم، اللي عندهم تقريبا لو ميم تريتمون. باغ اكزومبل غادي نجمع واحد الفصيله ديال الحيوانات، باغ اكزومبل كاينه مجموعه ديال الحيوانات، وكاينه مثلا الثدييات والفقاريات وش سي با، مي باغ اكزومبل هذيك مثلا في الحيوانات كتلقى مثلا الثدييات مجموعه واحد الجروب فيهم ديال الثدييات مثلا، والفقاريات ولا فقاريات وش سي با. المهم اللي دي غتكون وصلت. بون نحاولوا نكريو واحد لا كلاس ان شاء الله غادي نحاولوا نشوفوا اشنا هي. دونك غادي نحاولوا نكريو لا فونكسيون مين ديالنا. هادشي اللي تحاولوا تشدوا. بون لا فونكسيون مين كيف ما كتعرفوا هي الفونكسيون دو ديماراج ديال شاك بروجي. يعني ملي كنقولوا فونكسيون مين يعني البروغرام، اي بروجي كيمشي لديك الفونكسيون اللي كتعتبر هي الفونكسيون دو ديماراج ديال لو بروجي. في جافا هي public static void main، وكدير string parenthèse ماشي parenthèse مي ديجا كولاد، وكتسبيسيفي ماشي اكولاد دي كروشي، وكتسبيسيفي لي بارامتر. بون باش افيشي ان ميساج في جافا كنديرو سيزو كونترول اسباس، ولكن في لا رياليتي هي system.out.println، وغادي نحاول نكتبو hello world. هذا هو الميساج ديالنا. باش اكزيكوتي لو بروجي il suffit انك كليك دغوا وغتجي run as java application ويافيشي لك hello world. دونك فوالا الكونسول. كاينه واحد الفونكسيون اخرى اللي كتافيشي لينا لي ميساج اللي كتسمى system.out.print وغدير لك hello world. لا ديفيرونس بيناتهم هو ان الاولى كتعطيك واحد الغوتور على لين، والثانيه ما كتعطيكش لك. يعني الا مشيت درت مثلا hello world جوج وهذه درت hello world 3، دونك غتلقاو في الاول كاين واحد الغوتور على لين، والثانيه ما كاينش غوتور على لين. دونك هذا هو الديفيرونس ما بين print ln و print. بون افيشينا لو ميساج hello world. بون هذا هو لو بروميي بروغرام اللي كنكريو في جافا مثلا. هنا كيسبيسيفي لك لو باكيج هو com.formation.cours 1. هذا لو باكيج كيكون ابارتير لا سورس. هنايا في البين كيكونوا لي فيشيي بوين كلاس c'est-à-dire لي بايت كود، يعني الا حلينا ما يعطيكش. بون سي ايفيدون. كيف ما قلنا لكم انه Eclipse اللي كيجيري لو سيكل دو في او بيان لو سيكل دو كومبيلاسيون ديال لو بروجي. هنايا غتشوفوا واحد بوين بروجيكت اي بوين كلاس بات. بوين كلاس بات هو واحد لو فيشي دو كونفيغوراسيون اللي كيكون بور سبيسيفيي
les fichiers compilés في البروجي ديالك. ça veut dire quoi ça veut dire انك تسبيسيفي مثلا الجافا انه اللي بين لي اوتبوت غيكونوا في الدوسي بين ولي سورس غيكونوا في السورس، كتسبيسيفي لي الشومان ديالك. يعني هذا كيكونوا في جميع لي ديكلاراسيون ou bien les configurations اللي كتقدر تقول فيها مثلا الجافا كوم كوا فوالا هنا فين غندير لي فيشي الكود ديالي وهنا فين غيكون البين اكسيتيرا. كنتمنى انكم تكونوا فهمتوا لحد الان. بون كيف ما كنقولوا لي كونفونسيون ديكريتور او بيان باش تكون كتريسبكتي لي نورم او بيان لي كونفونسيون، حيت كيف ما كنقولوا انا في الدومين مثلا الدومين بروفيسيونيل باغ اكزومبل ملي غتكونوا ان شاء الله او بيان لي ديفلوبور مثلا في شركه ولا شي حاجه، كاين دي زوتي اللي كتعطي مثلا كيفاش كتافيشي مثلا ليطا ديال الكود ديالك. باغ اكزومبل كاين سونار كوب. سونار كوب هو واحد لوتي اللي كيعطي مثلا كيافيشي للكليون لا كاليتي دو بروجي. انت الا ما ريسبكتيتيش هاد لي نورم كيطلع دي بروبليم، يعني كيتعتبروا دي بوغ. باغ اكزومبل ديكلاريتي واحد لا كلاس وما ديكلاريتيش باغ اكزومبل الحرف الاولاني مثلا اون ماجيسكول، ملي كيجي داك سونار كوب كي اناليزي الكود كتبان ليه باغ اكزومبل بابليك كلاس مثلا بانك اكاونت ببي او بيان ببي مينيسكول، كيعتبرها هو واحد ايرور دو كونفونسيون، دونك ما ريسبكتيتيش لي ريغل، دونك كيعتبرها بوغ. وهذوك لي بوغ كيعطيهم هو واحد ليستيماسيون ديال لو طون باش تكوريجي داك البوغ، وابخي كتافيشا واحد الكاليتي ديال لو بروجي. بون الا كان في الخضر سافو دير ان البروجي راه دو كاليتي، الا كان باغ اكزومبل في الليموني دونك راه موين، كان في الروج سيتادير لو بروجي يتلاح في الجبل كيف ما كنقولوا حاشاكم. بون لي كلاس باش كديكلاري دي كلاس الحرف الاولاني خاص يكون او ماجيسكول، واي كلمه كتساليها الكلمه اللي من وراها خاصها تكون الحرف الاولاني او ماجيسكول. باغ اكزومبل بانك اكاونت. بو لي انترفاس حتى هما كتحاول تشوف لي انترفاس اللي غنحاولوا نشوفوا شنو هما انترفاس. بون باش تفهموا بور سويفر لو كور ان لي كلاس هو غتفهموه بحال واحد المول اللي نقدروا نخرجوا عليه بزاف ديال لي زوبجي، يعني بزاف ديال مثلا عندكم مول ديال الحلوى. داك المول ديال الحلوى كتكون في واحد الفورم كيلكونك ياك، ملي كتبغي تانستونسي واحد لوبجي يعني تصاوب واحد الحلوى، يلسوفي انك كدير دوك لي انغريديون ديالك مثلا في داك المول وكيخرج لك حلوى على نفس داك المول. بون لا ديفينيسيون ديال لي كلاس هو كنقولوا ان واحد الكلاس هي واحد لونسومبل داتريبيو، يعني واحد لونسومبل ديال لي فاريابل، و لونسومبل ديال لي ميثود يعني واحد لونسومبل ديال لي فونكسيون pour pour exprimer واحد la sémantique ou bien pour capturer la sémantique. Ça veut dire quoi capturer la sémantique؟ يعني باش كتشرح واحد l'entité. Ça veut dire quoi واحد l'entité؟ par exemple واحد l'existence physique كاين. يعني الا بغينا مثلا ديكلاريو ولا مثلا انستونسيو ولا نكريو ان كلاس اللي ديال لي بيرسون، بون كنعرفوا ان شاك بيرسون كيكون ايدونتيفي باغ اكزومبل بواحد السي ان ولا بلو نون لو برينون لا دات دو نيسونس اكسيتيرا. بور نو هاد لا كلاس اللي هي بيرسون كيكون فيها واحد لونسومبل دي اتريبيو اللي هو مثلا لو نون لو برينون اكسيتيرا، واحد لونسومبل ديال لي ميثود يعني اشنو هما لي تريتمون اللي يقدر يدير هاد البيرسون مثلا ايتوديي دورمير اكسيتيرا. بون غادي نحاولوا نشوفوا لي كلاس كوم اكزومبل، غنحاولوا نديروا دي اكزومبل كونكري باش نفهموا لي كلاس. بور لي انترفاس هما واحد هي انترفاس، ولكن باش كنديكلاريو فيها واحد الكونطرا، كتسمى واحد الكونطرا. اي كلاس غتيتيليزي هاد الانترفاس ضروري عليها تيتيليزي دوك لي ميثود او بيان ديفيني دوك لي ميثود اللي ديفينينا في هاد الانترفاس. Bon, les interfaces, quand ils montent des contrats, ça veut dire quoi? Ça veut dire qu'on est obligé à l'utilisateur de réutiliser l'interface. Par exemple, account, on a défini l'ensemble de méthodes qui sont de l'interface. كاين عاوتاني les méthodes هما les fonctions fixées. Les méthodes ضروري الحرف الاولاني كيكون en minuscule. Les packages كيف ما قلت لكم الحرف الاولاني كيكون en minuscule وكيكون ضروري كتبدا النوماج كيبدا من اليسار من اليمين، يعني باغ اكزومبل دبليو كيف ما قلت لكم youtube.com كتبدا بكم اكسيتيرا. لي فاريابل
لي فاريابل كيبدا الحرف الاولاني مينيسكول، كيف ما لي ميثود لي كونستانت كيكونوا كاملين الحروف ديالهم او ماجيسكول. لي كومونتير كاين دو تيب دو كومونتير. اون فيت كاينين 3 ولكن كنقولوا دو. كاين سوا دو تيب لين سوا دو تيب بلوك. دو تيب لين يعني انك كدير مثلا دو سلاش في الديبي ديال كل لين. و تيب دو بلوك يكفي مثلا انك دير سلاش ايطوال و على فان دير ايطوال سلاش باش كدير واحد الكومونتير دو بلوك. مي هذاك الكومونتير دو بلوك كاين دو. كاين كومونتير دو بلوك باش انك تسبيسيفي مثلا جيست اون بتيت اكسبليكاسيون، وكاين كومونتير دو بلوك اللي كيتيشوليزا بجافادوك. جافادوك هو واحد لوتي اللي جات باش كتكريي لا دوكيومونطاسيون ديال لو بروجي جافا. دونك انك في بلاصه ما دير سلاش ايطوال كدير سلاش دو ايطوال. وغادي نحاول نشوفوا اكزامبل. باغ اكزومبل هاد لا كلاس فوالا هذا كومونتير دي لين عليكم السيدي. هذا لا هذا كومونتير دو بلوك. كاين واحد كومونتير ديال اش ديال لا دوكيومونطاسيون اللي كنديرو دو. فوالا كتلاحظوا ان لين ولا خضر. مثلا هذا كندير سبيسيفيكاسيون ولا مثلا لوتور مثلا كاين هو مثلا بن حمين سيتادير انا اللي كرييت هذه. كتجي مثلا هاد الفونكسيون مثلا ملي كتبغي تسبيسيفي مثلا تريتمون ديال هاد الفونكسيون كيدير مثلا بارامتر اركس مثلا لي بارامتر ديال لا فونكسيون. دو لا فونكسيون مين. هنا ملي غتجي تجيري الدوكيومونطاسيون ديال لو بروجي ديالك كياخذ بعين الاعتبار هادو. يعني هادو لي كومونتير ديال الدوكيومونطاسيون. بون جيسبر انكم تكونوا فهمتوا. الا ما فهمتوش خليو دي كيسيون في الكومونتير باش نحاول ناخذهم بعين الاعتبار في لي بروشان كور. بون لي تيب ديال لي ديكلاراسيون كاين انت شورت. هو انت ولكن دو تاي اوكتي inférieur. كاين لونغ البايت دوبل فلوت بور لي ريال كوم دوبل تشار بور لي كاركتير بوليان. هو واحد لافونتاج اللي جا بور لا ديكلاراسيون ديال لي فاريابل بوليان كتاخد ترو اور فولس. غنحاول نشوفوا عاوتاني لا ديكلاراسيون ديال لي تيب بار اوبجي اللي غنحاولوا نخدموا بها ان شاء الله في دي زيكزامبل كونكري. بون كيف ما قلت لكم غتحاولوا حاولوا انكم تشدوا المينيموم دو شوز من هذا الكور. يا ابخي ان شاء الله ملي غنحاولوا نبداو ان بو الكود غتكونوا فهمتوا اكثر. هنايا ملي كنجيو نخدموا باللي كونديسيون. لي كونديسيون كيف ما كاع لي لونغاج اللي كاينين نقدروا مثلا نديروا انت باغ اكزومبل ا واحد لا ديكلاراسيون دو فاريابل كي 12. ونحاول نشوفوا باغ اكزومبل if a باغ اكزومبل inférieur مثلا ل 4 نافيشيو مثلا لا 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 نافيشيو باغ اكزومبل سيزو out inférieur à 4 else if par exemple a est égal à 4 si out par exemple égal à 4 else si out la valeur égale. وباش نافيشي لا فالور il suffit انني ندير بلس وندير ا لو نون ديال الفاريابل. بون هنا ما عندي ما ندير بهادي دونك كومونطيها باش نافيشي لا فالور ايغال 12 الا قلت ليه 4 دونك نافيشي لا فالور ايغال 4. بون هادو هما لي كونديسيون. دونك كاين soit par exemple est égal inférieur supérieur. كنظن انكم عارفين كاع لي كونديسيون اللي كاينين اللي كنقدروا نخدموا بهم باغ if else if else يعني
ou les conditions de comparaison. كاين switch par exemple. switch كناخدو لا variable اللي هي a وكنحاولو نبقاو نكومباريو par exemple case par exemple 12 ou bien 4 afficher لينا par exemple case نديرو égale 12 égale 4 default يعني إلا ما كانتش كتساوي حتى وحدة يكتب لنا default. شوفوا واش غيوقع، واحد العجب غيوقع. فوالا دونك لو بروبليم اللي وقع اللي قلت لكم، هاد العجب اللي وقع اشنو خدا هويا، خدا لاكاج الاولى اكزيكوتاها لقاها ايتيغال 4 فوالا كيس 4 لقاها نورمالمون خاصو افيشي لينا غير هادي، ولكن حنا ما قلناش ليه يخرج. نورمالمون خاصني نقول ليه بريك باش من يلقى الكونديسيون يخرج من لا بوكل، يخرج من لا كونديسيون دو فيريفيكاسيون. مي انا ما قلتش ليه كيتي هاد السويتش، دونك غيحاول يكتب ليا كلشي، يعني غيدوز عليهم كاملين. باغ كونطخ الا قلت ليه بريك يعني غيشوف لا فيريفيكاسيون الاولى غيلقاها كتساوي 4، دونك صافي غيكيتي ليا من هاد السويتش. باغ كونطخ الا ما درتش بريك غيحاول يكتب الاولى غيلقى لا كونديسيون فيريفي، دونك يكتب الثاني ويكتب الثالثه. دونك ما كايناش اون كونديسيون داري بور كيتي هاد السويتش. لا ديفيرونس انتر اف اي سويتش سي كو اف كتاخد دي انترفال. يعني نقدر نقول ليه باغ اكزومبل اف ا مثلا انفيريور ا 4 اند مثلا ا جو سي با مثلا انفيريور ا 2 ou bien ا entre 2 et 3 باغ اكزومبل، كنعطي دي انترفال. باغ كونطخ سويتش كنعطي دي كا سبيسيفيك، يعني كتقول لي مثلا سوا كتساوي 4 كتساوي 12 انفيريور على 4 مثلا، يعني دي كونديسيون سبيسيفيك. هذا هو لا ديفيرونس ما بين ما بين اف سويتش. وكاين لي كونديسيون تريونغولير باغ اكزومبل غنعطي مثلا ا غنقول ليه مثلا بي كتساوي الا كانت ا سوبيريور مثلا على 4 مثلا، الا كانت ا سوبيريور على 4 غتروتورني ليا مثلا 4. كانت لا كونديسيون ماشي سوبيريور على 4 غتعطيني مثلا 0 مثلا، ولا غنشوفو يروتورني ليا 1 باش نشوفو سوا سوبيريور على 4 سوا لا. دونك الا كانت مثلا بي كتساوي بي، وهنايا غنحاولوا نشوفوا لا فالور ديال بي شحال فيها. نورمالمون شحال غتعطينا ا سوبيريور ستريكتومون على 4 نو، دونك غنحاول نورمالمون يافيشي لينا نورمالمون خاصو يعطينا 0. دونك بي كتساوي 0. دونك اش كدير هاد لي كونديسيون تريونغولير، كيشد هاد الكونديسيون الاولى كيفيريفي وكيروتورني لي هادي. دونك الا كانت ا سوبيريور ستريكتومون على 4 اش غادي دير، غتروتورني ليا 1 سينو غتروتورني ليا 0. فور ou bien le traitement répétitif كاين 3 formes. كاين for كاين while وكاين do while. بون نشوفوا فور كيف ما قلنا اننا كندير واحد لو تريتمون سيكونسيال، يعني نقدر ندير مثلا int i est égal à 0 i inférieur par exemple à 10 i plus plus، ونقول لي مثلا افيشي ليا مثلا كيف مثلا انك تافيشي ليا i شحال كتساوي جو سي با، مي سي جوست باش تفهموا لي بوكل. بون هو واش غيحاول يدير ليا، غيحاول يكتب ليا من 0 حتى 9. فوالا دونك هذا سي ان تريتمون ريبيتيتيف. نقدر مثلا اوليو انني نيتيليزي فور نيتيليزي وايل. نحاول هذا نحاول ندير ليه واحد كومونتير دو بلوك. فوالا
وندير مثلا while i par exemple inférieur à 10. نقول ليه مثلا تافيش لي مثلا هاد i. ابخي يدير لي واحد l'incrémentation يعني يبقى يزيد بواحد avec واحد déclaration ديال i est égal à 0. دونك انا ديكلاريت ليه i من حد i inférieur ل 10 يافيش لي 10 و انكريمونتيها دونك يافيش لي الميم ريزولتا غيدير لي من 0 حتى ل 9. كاين عاوتاني دو وايل. بون كاينه دو وايل يعني دو اش غيدير ليا غيافيشي ليا اي و ابري غيدير اي بلس بلس من حد int est égal à 0 la condition اللي هي while i inférieur à 10. بون حتى هي كونديسيون ديال لي بوكل تا هو افيشيه من 0 ل 9. دونك بور لي ديبيوتون خاصكم تعرفوا اشنا هو لا ديفيرونس ما بين وايل و دو وايل. وايل كتيكزيكوتا او موان اون سول فوا نون دو وايل كتيكزيكوتا او موان اون سول فوا كار لا فيريفيكاسيون ديال لا كونديسيون كدار في لا فان يعني حتى كيدير ليكزيكسيون ديال هاد لا طاش عاد باش كيدير لا فيريفيكاسيون ديال الكونديسيون. باغ كونطخ الوايل تقدر ما تيكزيكوتا حتى مره. علاش؟ حيت كندير لا فيريفيكاسيون ديال لا كونديسيون قبل ما ندخل البلوك ديال لي طاش. بون وي كاينه فوريتش جات هذه في ابارتير جافا 8 غادي نحاولوا نشوفوها في لي بروشان كور ان شاء الله. بون شفنا الوايل شفنا الدو وايل اكسيتيرا. بون خصنا اخر خاصنا لي ميثود اكسيتيرا. بون غادي نحاولوا نشوفوهم ابري. لا ديكلاراسيون ديال لي فالور كيف ما قلت لكم بيان ديال لي فاريابل كاينه بوليان اللي كتقدر مثلا is boolean par exemple ou bien is true تقدر تاخذ true or false. true الا كانت vérifiée ou bien false. كاين مثلا un autre type اللي هو boolean is false par exemple وهذا كياخذ تنوين. لا ديفيرونس ما بين هاد بوليان بمينيسكول وهاد بوليان بماجيسكول هذا كياخذ لي فالور سيتادير ترو اور فولس ما يقدرش ياخذ نيل. باغ كونطخ ما يقدرش ياخذ نيل حيت ماشي اوبجي. باغ كونطخ هادو اللي كيكونوا بي ماجيسكول حيت درنا لهم لانستونسياسيون بواحد لا كلاس يقدروا ياخذوا نيل. غادي نحاول نشوفوا هاد لي زوطخ تيب ديال ديكلاراسيون كوم انتيجر ايلون هادو غادي نحاولوا نشوفوهم ان شاء الله ابري من نديروا لا بريزونطاسيون ديال اشنا هي كلاس وكيفاش نديكلاريو لي كلاس اكسيتيرا. بون هاد الكود غيكون في الجيت. غادي نحاول نعطيكم اللين كيفاش اكسيديو ليه واخا جو بونس انه ماشي ايتيل بالنسبه لكم مي نتمنى انكم تكونوا فهمتوا سيرتو بور لي ديبيوتون. الا ما فهمتيش شي حاجه سواء تسرعت فيها ولا شي حاجه خلي تعليق ديالك. حاولت انني نديطاي لو ماكسيموم بوسيبل مي حاولت انني نزير بشويه باش الكور ما يكونش طويل. بون ما تنساوناش بالدعاء ونتلاقاو في لي بروشان كور ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.